أهلا وسهلا بكل التلميذات والتلاميذ وأولياء الأمور. إذا في إطار الاستعداد لفروض المرحلة الثانية والفرض الثاني للدورة الأولى للمستوى الثاني ابتدائي، غنشوفوا نموذج للفرض الثاني للدورة الأولى لمادة الرياضيات للمستوى الثاني ابتدائي. إذا نموذج على شكل PDF غتلقاوه في الوصف. إذا نبداو بالسؤال الأول: ارسم قطعة طولها 3 سنتيمتر وقطعة أخرى طولها 8 سنتيمتر. إذا نبداو بالقطعة الأولى. إذا بالنسبة هنايا اشنو غنعمل؟ نرسم إذا 3 سنتيمتر. إذا كما كنشوفوا أول ملاحظة أن كل مربع يمثل 1 سنتيمتر. إذا بالنسبة للقطعة كتكون هي محدودتين من الجهة. إذا غنعملوا النقطة الأولى 1 2 3، ها النقطة الثانية، ونرسم القطعة كما هو مطلوب في التمرين. إذا نرسم القطعة الأولى 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر. إذا القطعة الأولى، وكنعمل لها هنايا قطعة كتكون محدودة ونكتب باش نوضح 3 سنتيمتر. نرسم القطعة الثانية طولها 8 سنتيمتر. إذا أبدأ من هنا. إذا 1 2 3 4. إذا عندنا الأولى هنا، النقطة الأولى 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا هنا. إذا وأرسم قطعة طولها كم؟ إذا ممكن تحسبوه بالمسطرة حتى كتأكدوا أن كل مربع كيمثل 8 سنتيمتر عاد من بعد كرسم. إذا القطعة الثانية هي هذه 8 سنتيمتر. وإذا شنو غنعمل؟ قطعة محدودة من الجهتين، وغنكتب فيها ماذا؟ 8 سنتيمتر. سهلة. إذا ننتقل إلى السؤال الثاني. إذا بالنسبة للسؤال الثاني أتمم ملء الخانات المناسبة أسفله. إذا بالنسبة للحاجة الأولى هنايا شنو غنحسب؟ إذا غنحسب هنايا 1 2 3 1 2 3. إذا هاد الجهة 3 وهاد الجهة فيها 3. إذا أكتب 3 في 3 وهذا جدول الضرب. إذا شحال كيعطينا؟ 9. إذا 3 وبغينا نحسبوها بالطريقة هي 3 مرات، 3 وحسبنا هادشي يعطينا 9 اللي هي كتمثل جدول الضرب. 3 في 3 تساوي 9. نذهب إلى 1 2 3 1 2 3 4. إذا هنا 4 في 3. إذا نكتب 4 هي هذه 4 في 3. 4 في 3 كم تساوي؟ 12. إذا 4 3 مرات، إذا هي 12. إذا 3 في 3 تساوي 9، 4 في 3 12. إذا ننتقل إلى أنجز عمليات الجمع التالية. إذا عندنا وحدات، عشرات، مئات. إذا باش نحسبوا المجاميع يعني كنعمل الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات. إذا نبدأ بالوحدات. 9 زائد 1 كم تساوي؟ تساوي 10. إذا نكتب 0 ونحتفظ ب1. 4 زائد 5 9 زائد احتفاظ 1 هي ماذا؟ هي 10. إذا نكتب 0 ونحتفظ ب1. 7 زائد 1 8 زائد 1 9. إذا المجموع يساوي 900. إذا ننتقل إلى العملية الثانية بنفس الطريقة. 7 زائد 6 كم تساوي؟ 13. 13 يعني نكتب 3 ونحتفظ ب1. 4 زائد 3 7 زائد 1 الاحتفاظ، منسوش الاحتفاظ، هي 8. إذا هي 8. إذا ما بقاش عندنا هنا 4 زائد 3 7 زائد 1 8، ما كاينش عندنا الاحتفاظ. إذا ننتقل إلى المئات. 2 زائد 4 تساوي 6. نعم، إذا المجموع اللي حصلنا عليه هو 683. إذا هننتقلوا السؤال الثالث. السؤال الثالث: اقرأ الأعداد وأتمم ملء الجدول بالأرقام المناسبة. إذا هنا عندنا عملية الطرح الناقص. إذا غنشوفوا كيفاش غنخدموا هاد العمليات. إذا 9 ناقص، دائما نبدأ بالوحدات. 9 ناقص 5، 9 نقص منها 5 غتبقى كم؟ 4. ننتقل إلى العشرات. 9 ناقص 2 كم؟ 7. إذا نكتب 7. إذا نمشيو إلى العملية التالية. 7 ناقص 2 كم تساوي؟ 5. 3 ناقص 2 3 نقص منها 2 شحال تبقى؟ 1. إذا 3 ناقص 2 تساوي 1. إذا هنا حصلنا على 15 وهنا على 74.
ننتقل إلى العمليات الأخرى اللي كيكون فيهم إذن رد السلف. إذن 3 ناقص 6 لا يمكن. إذن ماذا؟ إذن نضيف 10. إذن نضيف 10 ونرد السلف هنا. إذن غتولي 13 ناقص 6 هي كم؟ هي 7. إذن غنمشيو 6 ناقص 2 زائد 1 ديال السلف هي 3. إذن 6 ناقص 3 هي 3. إذن نكتب هنا 37. إذن 63 ناقص 26 هي تساوي 37. نذهب إلى العملية الأخرى. 4 ناقص 7. 4 صغر من 7. إذن 4 ناقص 7 لا يمكن. إذن نضيف 10 ونرد يعني نسلف. إذن نسلف 10 ونرد السلف. إذن اكتبوها هي الأولى باش ما تنساوش عاد كملوا الحساب. إذن نسلف 10 وإذا نسلف 1 ونرد السلف. إذن 14 ناقص 7 كم تساوي؟ تساوي 7. إذن تساوي 7. إذن 5 هنا نحسب 5 جوج زائد السلف اللي تسلفتو. إذن سأرد السلف هي 3. إذن 5 ناقص 3 هي 2. إذن 54 ناقص 27 هي 27. إذن دابا غنتقلوا السؤال 4. إذن أحيط بخط الجواب الصحيح. إذن نبدأ بالطاولة والكتاب والمنجرة. إذن غنشوفوا بالنسبة للطاولة واش عندنا كتساوي 200 غرام ولا 10 كيلوغرام ولا 15 غرام. إذن بالنسبة ل 15 غرام و 200 غرام يعني صغيرة. نتوما كتعرفوا الطاولة كتهزوها ثقيلة. إذن على الأقل يكون فيها الكيلوات. إذن الأقرب جواب الصحيح هو 10 كيلوغرام. ننتقل إلى الكتاب. إذن بالنسبة للكتاب عندنا كيلوغرام، عندنا 10 غرام و100 غرام. إذن بالنسبة للكتاب ما يوصلش 1 كيلوغرام وما يكونش 10 غرام صغيرة. إذن يكون 100 غرام. نذهب إلى المنجرة. أشنو عندنا في المنجرة؟ عندنا 50 غرام 50 كيلوغرام. إذن 50 كيلوغرام نحيدوها ما تكونش. إذن 5 غرام أو 50 غرام. إذن 5 غرام قليلة بزاف على المنجرة. إذن 50 غرام. إذن 50 غرام. إذن سنحيط بالنسبة للمنجرة. إذن بالنسبة للمنجرة بقى لينا 50 غرام ولا 5 غرام. إذن 50 منجرة على حسب، كاين منجرة خفيفة بزاف. إذن غيكون 5 غرام. إذن 50 غرام يعني زايدة شوية. إذن غتكون 5 غرام. إذن دابا غنتقلوا ولون الجواب الصحيح. تابعوا معي. إذن عندنا نبداو من اليسار إلى اليمين. عندنا طول المضرب، هذا مضرب. إذن شحال غيكون فيه؟ 4 متر ولا 5 متر ولا متر واحد. إذن كما كتشوفوا هذا ما يوصلش 4 متر ولا 5 متر، غيكون فيه متر واحد. إذن الجواب الصحيح هو متر واحد. ننتقل إلى المنزل. كم علو المنزل هذا كامل في الحقيقة؟ واش 3 متر ولا 9 متر؟ يعني من التحت والطبقة الأولى والطبقة الثانية زائد السقف. إذن مترو غنحيدوها. 3 هي صغيرة، غير طبقة واحدة كيكون فيها 3. إذن المنزل كامل فيه 9 أمتار. 9 أمتار. ننتقل إلى طول السيارة. طول السيارة 10 متر بزاف. متر واحد صغيرة، ما يمكنش تلقى يعني حنا شفنا يعني ما يمكنش تلقى مثلا طوموبيله فيها متر واحد ولا كذلك 10 متر بزاف. هذيك الطوموبيلات طوالين بزاف. إذن غتكون 4 متر. إذن 4 متر. إذن نحيدو هاد خطأ متر ماشي مترين، 4 متر. إذن سنكتب 4 متر. إذن طول السيارة 4 متر. علو سقف المنزل، إذا ما كنهضروا على السقف ماشي السقف كامل. إذا علو سقف المنزل إذا 9 يعني هنا المنزل كامل. إذا 9 متر وطول المضرب متر واحد. إذا بهذا نكون سالينا التصحيح. نتمنى نكون فدتكم. شكرا وإلى اللقاء.